في تونس وفي المغرب، يضربوا في الزلابيه وفي الحريره. في الربع الاخير تاع قبل l'indépendance دخلوا ولا هما les sauveurs، هما اللي خرجونا من المأزق هذاك. واللي تهضر معاه يقول لك انها شرعية تاريخية.